ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطيع الله ورسوله فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. जनाब मोहम्मद जुबैर साहब की दुख्तर नेक अख्तर अजीज़ा सालिहा परवीन का निकाह आपसे होना तय है, जिनका बैन 3,786 रुपये सिख के अलावा नाम जनाब गुलाम मुस्तफ़ा साहब मकाम बरहमपुरा और गवाही सानी जनाब आफ्ताब आलम साहब मकाम बरहमपुरा बवकालत मेरे और हाज़िरीन मजलिस की मौजूदगी में अज़ीज़ा सालिहा परवीन को आपकी तौसीक़ मिल गया। आपने इसे कबूल किया। يا الله وخان دانا يا الله يستر ذلك يا الله تستجيب على خير آمين يا الله اسمك تحت بلدك تمام كذا ربنا تقبل منا وصلى الله تعالى على خير